Wait. ماماك. Yeah, انا جايه، I'm coming guys. Oui ماما، ça va؟ انا يلا خرجت من عند مريم. ماما شفروا لي التليفون. فهموا وقول له هذيك اللي قلت عليها راه عائلتها واعرين وامها حاضيها، فين ما مشات تابعها بالتليفون. فهموا وقول له هذه فين كانت ومع من كانت وشنو كانت كدير. كتصوني عليها امها كتقول لها راني يلاه خارجه من عند فلانه وغاديه في الشارع وما يمكنش ليا نبقى كنهضر، يقدر يجي شي واحد ويحيد ليا التليفون. هي غير باش امها تقطع وترجع وتكمل ال live ومعها السيد، يعلم الله يعني شنو بحال ولا كون نخلص لها شي حاجه بحال هادي، لا اقل ولا اكثر. ودابا انا المثير للجدل والسؤال المهم دابا هادي واش ما كيبقاش فيها راسها؟ واش عاجبه هذيك الحاله اللي هي فيها؟ واش ما عندهاش اخلاق، ما عندهاش تربيه، ما عندهاش دين كيمنعها من داك الشيء؟ ولكن المشكله الكبيره، هادو هما السبب اللي خلاو الدراري ما كيتزوجوش. واحد كيشوف بنت كتخرج من الدار ديالهم لابسه الحجاب، متنقبه كاع، كتبعد الدار ديالهم، كتحيد دوك الحويجات، كتلبس الحوايج اللي عائلتها ما عندهمش عليهم الخبر كاع، وكتمشي لشي بلايص بحال كما كانت هادي دابا. راه الدراري ملي كيشوفوا هاد المسائل راه ما كيتزوجوش. وسير رجع للمدونه وبحث شحال ديال الدراري دازوا سن الزواج وما بغاوش يتزوجوا. هذا هو السبب. وعلاش البنات ما تزوجوش؟ يعني راه الملايين اللي دازهم الكار ما تزوجوش، حيت راه هو هذا السبب. هذاك اللي غادي يديها راه عارفه شنو كانت كدير وشحال، وهي دابا كتعيا ما تدرق وكتعيا ما تخبي، ويجي واحد النهار تزوج وراجلها يقدر يدوز معاه 5 سنوات ويعرف داكشي اللي كانت كدير، صافي هما في المحكمه.